بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. هو للأسف مش كل أحلامك هتقدر تحققها هنا في الدخلة. يعني كتير من الناس، مش عايز أقول كل الناس، بلاش كتير من الناس دي، كل الناس تتصل عليا تقول لي احنا عايزين أرض، خامة الأرض نظيفة، درجة الخصوبة بتاعت الأرض عالية، يعني عايز وش المية يكون كويس، عايز الأرض يكون فيها كهرباء، عايز الأرض تكون قريبة من المدينة، عايز أرض رخيصة. خمسة. الخمسة دول صعب جدا انك تحققهم، صعب جدا جدا جدا، بل يكاد يكون مستحيل ان انت تحققها الا ان يشاء الله شيئا اخر. عايز الارض يكون فيها كهرباء وقريبة وخامة نظيفة ومية كويسة، ادفع ادفع وهتلاقي. الوضع في الدخلة يا جماعة بيختلف. اظن الكلام ده عامة على الثلاث اربع خمس مراكز اللي موجودين في الوادي الجديد كله، سواء في الفرافرة او في الدخلة او في الخارجة او في باريس او في بلاط. اي ارض هتعوزها في الخمس مراكز دول بالمواصفات دي لازم هتلاقيها غالية، مش هتلاقيها رخيصة. ففي حاجات تقدر تستغنى عنها، وفي حاجات ما ينفعش تستغنى عنها. مقومات النجاح للمشروع الزراعي او لدخولك في مجال الاستثمار الزراعي، ان انا عايز خامة ارض نظيفة درجة خصوبتها عالية، وعايز مية كويسة عشان ما تجهدنيش ماديا، واقدر ازرع الارض واروي الارض براحتي. هم دول اللي انا طالبهم بالظبط، بجانب الورق زي ما اتكلمنا قبل كده. حتة القرب والبعد، عايز تبقى قريب ادفع، عايز تاخد ارض قريبة ادفع. ما عندكش امكانيات ان انت تدفع، عادي، مشيها، مشيها عشان تمشي. كذلك حتة الكهرباء، مش كل الاراضي في الداخلة هنا فيها كهرباء، مش كل الاراضي في الداخلة فيها كهرباء. والارض اللي فيها كهرباء هنا اغلى من الارض اللي متركب لها طاقة شمسية. وانا قلت الكلام ده قبل كده. لو فيه 200 100 فدان و100 فدان بيتباعوا جنب بعض، واحد مركب طاقة شمسية وواحد مركب كهرباء، اللي بيركب كهرباء بيبيع اغلى من اللي مركب طاقة شمسية. لان خلاص يعني موضوع الطاقة الشمسية ده حوار، واتعرف اوله من اخره، اتعرف اوله من اخره. بس كده، ربنا يصلح حالنا وحالكم يا رب، وربنا يعدي على خير. كل فيديو وانتم طيبين. فهو خلاصة الكلام ان انت لما تطلب المواصفات العالية دي ما تقولش انا عايز سعر رخيص بس. السلام عليكم. وبعدين في نقطة برضو، يعني قبل ما ارفع الفيديو افتكرتها فحبيت اقول لكم عليها. المشكلة يا ابني رايح فين يا ابني؟ المشكلة ان احنا جينا متأخرين. يعني زمان هنا الفدان كان بيتباع برغيف وحتة جبنة زي ما بيقولوا، واخدين بالكم؟ الفدان هنا كان بيتباع برغيف وحته جبنه زي ايام زمان كده. فاكرين الاراضي زمان في كفر الشيخ وفي اي محافظه من المحافظات اللي زي بتاعه كفر الشيخ كده، كان الفدادين ممكن تبيع فدان بذكر بط. فاكرين انت الناس بتاع زمان لما كان يقعد الراجل يقول لك انا ابويا باع فدان بذكر بط؟ فهي الارض كانت هنا كده زمان معايا. بس خلاص احنا جايين في وقت يا جماعة، وقت متأخر. ولو حبينا نخصص الكلام على الدخلة وضعها يختلف يا جماعة. يعني هو في بحث عاملاه جامعة أسيوط، كلية الزراعة في جامعة أسيوط. هعمل لكم فيديو ليه مخصوص ان شاء الله. الفيديو ده بيتكلم على الدخل يا جماعة. ما شاء الله، انت لو جمعت الاراضي المزروعة اللي في الوادي الجديد كله، في الفرافرة وفي الخارجة وفي باريس، ما يجوش قد الدخلة، ما يجوش قد الاراضي المزروعة في الدخلة الواحدة، في مركز الدخلة لوحده. ما شاء الله عز وجل. يعني الدخلة ما شاء الله 60 كيلو كده، طريق الخارجة 60 كيلو مزروعين زراعات وقرى، و60 كيلو على طريق الفرافرة زراعات وقرى. هنقول مش هنبالغ في دي، هنقول لحد القديم. خلينا بتكلم على الزراعات القديمة، ما بتكلمش على الجديد اللي حصل. وعندك 20 كيلو في طريق المطار اللي هو شرق العوينات
20 كيلو مزروعين. فالموضوع احنا مشكلتنا ان احنا جينا متاخرين، ما اقدرش اقول غير كده. الله المستعان. البحث اللي انا بس عايز اذاكره، بس اذاكره كويس عشان خاطر نعرف ندردش فيه مع بعضنا كويس يعني. يلا، سلام عليكم.